السلام عليكم، شلونك خالي؟ انا حسين الحكيمي. الله يحفظك، قاعد بصوب الخسف. صوب الخسف تعبان. كفيلك العباس ابو فاضل، ناس كلها كرافه وعماله وناس، ولا عندنا مثل شارع نظيف وكاتلهم الضيم، كفيلك العباس، واغلب الناس لا عندها رعاية ولا يعني يريد يعيش قوة. الله شاهد ورسوله، اريد امشي عليك الرضا، توصل كلامنا لصوب الخسف، ناس تعبانة كفيلك العباس، لا صوب السراي مثل ما تقول بي ناس تشتغل استاديه، ناس استاديه، ناس عندها رواتب، ها احنا واكو تعمير مثل ما تقول ناس تقوم به، صوبنا ما عنده، كفيلك العباس ابو فاضل، صوب الخسف تعبان، ناس بالكرفه، ناس بالعماله، امشي عليك الحسين توصل كلامنا لذاك الصوب، صوب الخسيف، وتنشرها، ويا ما ناس، يا ما ناس بالدولة قالت صوب الخسف بس كرافه وعماله. احنا نريد واحد يكون يجينا. كراف شنو؟ مو اي عار عار عار. شنو عار؟ والله العظيم. انتم على الراس. شا هو شنو الحكاية؟ شا شنو الحكاية؟ احنا نطلب من الله من عندك توصل كلامنا. امره ما يكون خاطر، ناس تعبانة كلش. ما يكون خاطره كلها. يعني احسن شيء نروح نبوك. لا ان شاء الله ما تضطرون لهذا الامر. لا ابو الحسين. واجب الدولة. انا رجعت، ترى انا عندي وظيفة، بس عاد تنوع للناس، اخوتي عندي 5 اخوتي والله العظيم ما عنده يوكل جهالة. الله يحفظكم. تؤمر يا ابو علي، تؤمر. الله يحفظك. الله يحفظك. الله يستر عليك. احبة المشاهدين، تقريبا وصلنا لنهاية هذه الحلقة. الرسالة الموجهة للحكومة المحلية. اليوم السيد عباس زامل محافظ الديوانيه، اليوم اكو 14 عضو مجلس محافظة، اليوم اكو 11 عضو مجلس نواب، هذول اللي موجودين الفعليين. يعني ما معقولة هذا العدد من المسؤولين، هذا العدد من التخصيصات، هذا العدد من الرواتب، هذا العدد من غيره، انه ما يجي يشوف هذا المكان. اولا السيارات من فضل الله الدولة موصلتها لكم، البنزينات من فضل الله الدولة موفرتها، الوقت ما شاء الله عندكم وقت، امر اشوف اجي. يعني ما معقولة شارع كيلوين هذا مركز. زين اذا يجيكم مثلا خطار شلون؟ شوف الاحياء.